مناصري المنتخب الوطني en direct من المغرب. واش رايكم في l'ambiance؟ انا عند l'hôtel تاع الرباط عند l'équipe nationale. L'hôtel تاع l'équipe nationale. وراهم قاعدين وراهم بايتين joueurs. ان شاء الله نربحوا ونوصلوا la finale ان شاء الله. ان شاء الله. إن شاء الله. Finale ان شاء الله، finale contre المغرب. واش رايكم في l'ambiance؟ Très مزيان، very fort. كنا في fan zone تاع سيليمو. شابه. شابه بزاف. عليه راح يربح معايا جائزة صغيرة ماشي. كيما راكم تشوفوا الخاوه، رانا هنايا قدام الفندق تاع الاقامة تاع المنتخب الوطني، هاو هنايا، وهذا ملعب المدينه. خويا، عندنا Coupe d'Afrique واحدة في 2019 والاخرى وقتاش؟ 992. غلط غلط. في التصفيات مؤهلة لكاس العالم، شحال من هدف سجل؟ سبعة. لا، هداف المنتخب الجزائري شكون هو؟ ام درمان، عنتر يحيى هو اللي سجل الهدف اللي تاهلنا به للمونديال في الدقيقة اللي سجل فيها عنتر يحيى، ومبروك عليك الهديه. 40 دقيقه. هذه ما شافوهاش، départ صعيب وحنا ال zéro ما عندناش، ما عاشوهاش، هذه ما عاشوهاش. لحقوني تريكوات من الجزائر. صاحبي جد على حسب la taille تاعها، كاين vert، اعطيني blanc. هذا الاول وهذا ال deuxième. ال blanc صادق. يسلمك les hommes. صاحبي حسين، صاحبي كاميريهم كاميريهم، هاولا حسين صاحبي. مرحبا بكم. رانا مع l'équipage تاعنا هاولا، oui هذا اللي راهي كاميري سبته l'Algérie كاع راهي في المغرب. صحتي، يعطيك الصحة مومو، شكرا. Oui طول. هاو l'hôtel اللي فيه المنتخب الوطني وهاو البيس تاعها. كنت حاب نقرب شوية لهيك بصح ما يعسل ما فيهاش. شوفوا جاي قدام ستاد شباب. او معنا اخونا، واش اسمك؟ جلال. جلال، مد رسالة للجماهير الجزائرية اللي هم جايين يتفرجوا. بكم الاخوان الجزائريين، هذه بحال بلادكم، ولكن الكحلوشه راه تبقى مغربية ان شاء الله. وانت؟ كنرحب بالشعب الجزائري اللي هو الشعب الثاني ديالنا، ومرحبا بالناس كاملين اللي عايشوا في هذه الارض هذه، والحمد لله نتمنوا الخير لجميع الفرق العربية ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك، شكرا. الجماهير الجزائرية، أنصار المنتخب الجزائري، المنتخب الجزائري بحاجة إلى أنصار المنتخب الجزائري، خاصة وأن الأجواء جميلة جدا هنا في الرباط. لازم يكون الحضور الجماهيري كبير هنا في الرباط لمساندة الخضر إن شاء الله. التوفيق، كل التوفيق للخضر في هذه. ان شاء الله. نتمنى Maroc finale، Maroc Algérie في ال finale. Maroc Algérie. في ال finale. تكون صعيبة بزاف ها. مرحبا ب les Algériens عندنا في Maroc، ونتمناو كما قال Maroc Algérien finale. ان شاء الله، ان شاء الله، et que le meilleur gagne ان شاء الله، بارك الله فيك.